نتحداك تلقى شي حد فقير في الدوله، حيت حرفيا المتشرد تماك عنده فلوس اكثر من الطبيب اللي عندنا حنا هنا. هاد الدولة المساحة ديالها صغيرة بزاف، لدرجة السكان ديال هاد الدولة قل من الجمهور اللي حضر حفل الموازين ديال طوطو، ولكن كل واحد فيهم كيدخل 120 الف دولار، زعما اليورو، انا مفربل سنة دولار، وهو اعلى دخل في العالم. يعني تماك تقدر تلقى عامل نظافة ولا نجار ولا خياط شاري لك BM وغادي هكا عادي مسركل ويفتح قهوة ديالو عادي. تا انت واش فلوس غتشري لنا الراحة النفسيه؟ حتى حنا مرتاحين، حنا مرتاح مرتاح، ما نقصنا خير. المهم الدنيا، حنا غادية في الدنيا اصلا. حنا ما في خباركش باللي تماك الانسان راه مرتاح اكثر منا، لدرجة انه مستحيل ما يخدمش. تولدتي غتخدم، خدمتك مضمونه، وعندهم الاجازات بزاف اكثر من الخدمة ديالهم، حيت تماك كيخدموا غير 5 السوايع وهي اقل مده عمل في العالم. هاد الدولة سميتها لوكسمبورغ. ايوا اخاي، الا لقيتي كيف شديني تماك بالرجوله، ما بقاتش حنا غادية في الدنيا. ايوا الضياف خصك تعتني بهم، فهمتي؟ نسيت، التعليم تماك فابور، والطب فابور، والطاكسيات فابور، ودير فابور، دير follow.